عزيزي المشاهد، قناتكم قناة وصال أردو، منبر حق يستهدف الناطقين باللغة الأردية في جميع أنحاء العالم، يأخذ بأيديهم إلى المهجة البيضاء التي ليلها كنهارها، نهج رسول رب العالمين عليه الصلاة والسلام وصحبه الكرام. أكثر من 500,000,000 مسلم يتطلعون إلى من يرشدهم إلى الحق المبين، يعلمهم دينهم ويبعد عنهم نبال الرافضة وسهام القاديانيين وكيد الكائدين من النصارى الحاقدين والهندوس المجرمين. ساهم معنا في جمع شمل الأمة تحت راية القرآن ودعوة الناس بالحكمة والموعظة الحسنة بعون الله عز وجل، ثم بدعمكم أنتم يدخل الناس في دين الله أفواجا.